سلام البنات ومرحبا بكم. واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين وبصحه جيدة. اليوم جيتكم فيديو جديد و vlog جديد، ان شاء الله يعجبكم. ما تروحوش بعيد، وقبل ما نبداو الفيديو تاعنا ما تنسوش تصلوا وتسلموا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام، وماذا بكم تخلوا لي هذاك ال j'aime الشباب تاعكم. donc نبداو اول حاجة لهنا كيما راكم تشوفوا خياتي، اني دايه وليداتي ورايحين ان شاء الله خارجين، عندنا خرجه ان شاء الله. حبيت ندير لهم هكذايا شوية تاع الشوا برا، نتعشاو ان شاء الله وندخلوا للدار. Donc لهنايا كنت كيما راكم تشوفوا راني لهنا انا وزنوبه بنت خويا، رانا نوجدوا لهم، والاخرين راهم يعني كل وحده واش راهي دير. لهنا رانا نوجدوا كان عندي يعني كل حاجة في ال congélateur، والله صدقوني حاجة ما شريتهاش. جبت لهنا كانت عندي صدر تاع الدجاج، زوج صدوره تاع الدجاج، جبتهم قطعتهم كيما شفتوا كاريات صغار. وكان عندي كيف كيف شوية اللحم تاع غنمي، جبته هو ثاني قطعته morceaux صغار، وعندي les escalopes. ولا هنا خياتي راني نوجد في هذا الفلفل الحلو ولا طرشي هكذا، ثان هو قطعته هكذايا كاريات صغار مربعات صغيرة هكذا باش ندير les brochettes. شوفوا خياتي انا نحب لهنايا نوجد في الدار، نوجد كل شيء باش كي نروح يعني ما نبقاش هذيك كما تعرفوا تمرميده تاع برا وكامل. من الاحسن توجدوا كل حاجة في الدار هكذايا، كي تروحوا برك تشعلوا النار ولا الفحم هذاك تاعكم ولا وتشووا. l'essentiel خياتي شوفوا لهنايا راني نقطع في الطوماطيش كيف كيف. لهنا زينوبه راهي تقطع لي في الفلفل وانا راني نقطع في الطوماطيش. وجدت لهنا les brochettes تاوعي، البصل يعني كل شيء. من بعد نبدا نعمر في les brochettes. وكما بنتي الكبيرة راهي توجد لنا في القهوة، بنتي صغيرة توجد لي في السلة تاع الماعن. هذه هي، كل نقسموا الشغل كل واحد واش يخدم. كيما على بالكم les vacances هكذايا كامل دراري يحبوا الخرجات ويحبوا ما يحبوش يقعدوا في الدار، و surtout نحو لهم شوية التعب تاع الفصل الاول. كيما تعرفوا جانا فصل طويل بزاف، يعني ماشي حنايا الدراري اللي يقراو، même حنا شوية تعبنا معاهم، جا الفصل شوية طويل. ايبا حبيت نحي لهم شوية على خاطرهم هكذا بخريجه شابه، شوية يسولاجيو، وماشي شرط يعني يكونوا خدموا مليح مليح باش هكذا ينكافئوهم. معليش كاين اللي خدموا الله يبارك، وكاين اللي خدموا شوي شوي. ان شاء الله كيما قال لك يكونوا كامل فرحوا الامهات، واللي ما خدموش معليش ان شاء الله الفصل الثاني يعوضوها ان شاء الله. برك يديروا شوية القلب كيما نقولوا انايا تستفادوا من الفصل الاول، يعني تستفادوا الفصل الثاني ان شاء الله تريكيبيريو. هذه هي خياتي. شوفوا لهنايا الدجاج تاعي هو واللحم كنت تبلته انا، واش ندلو درت له لهنايا ملح وفلفل الكحل وشوية تاع راس الحانوت، وهذا ما كان. ما نحبش نكثر les épices في اللحم هكذا باش même تبقى لي يعني البنه تاع اللحم تبقى فيه. هام لك لهنا عمرت les brochettes تاوعي تاع اللحم، كيما اللحم درته وحده ما درت له حتى حاجة، وكيما الدجاج شوفوا لهنا درت يعني morceau تاع دجاج مع morceau فلفل طوماطيش. هذه هي. وهذو les escalopes شوفوا لهنا راهم congelés، كيما قلت لكم كنت دايرتهم في ال congélateur، نديرهم هكذا في la boîte تاعهم، نخليهم هكذاك نغلق عليهم ونديهم هكذاك معايا كي نوصل فما ندير لهم غير الملح، هذا ما كان. و les brochettes كيف كيف لهنايا راح نوسيهم، درت شوية في هكذايا كان عندي هذوك السلوكه تاع les brochettes تاع السلك، وعندي هذوما المتارق تاع الشوا هكذايا، نخملهم كامل نغلفهم ب le papier aluminium هكذا، سمحوا لي خياتي، ونديهم معايا هكذا يكون كل شيء واجد كيما راكم تشوفوا. donc لهنا رحت وجدت السلة تاعي، هاي ليك لهنا وجدت القهوة وجدت لاتاي. كيما شفتوني ما درت يعني حتى حاجة مع القهوة ولا لاتاي، ما درتش كاش كاطو ولا بسبوسه ولا ما درت لهم والو، برك شريت لهم هكذا شوية كاطو تاع يعني من الحانوت، ما حبيتهمش هكذا باش يشبعوا لي، parce que كاني ديت لهم هكذايا باه يتعشاو. ايبا على بالي كون ندير لهم كاطو كامل يشبعوا ما يحبوش ياكلوا، درت لهم غير حاجة خفيفة. هذه البواطه كنت درت فيها الملح، وديت معايا les assiettes هكا تاع البلاستيك، هذه تاع السكر، ديت فناجل تاع قهوة تاع لاتاي. هذه هي. وحكمنا طريقنا كيما راكم تشوفوا خياتي، ديتهم للبحر. يعني شكون كيما انايا تروح للبحر في عز الشتاء؟ كيما راكم تشوفوا في الحق ما كان لا شتا لا والو. ان شاء الله ربي يغيثنا يا ربي، ادعيو كامل معايا ان شاء الله ربي يغيثنا. هذه هي. بعد ما وصلنا ريحنا، قصرنا شوية، كان البحر هايل، كان calme وما كانش كامل بارد، كان دافي. هذه هي. من بعد شربنا قهوتنا، الله الله. شوفوا لهنا درت هكذايا قهوة كحلة للزوج تاعي، وانا كيما شفتوا هذاك الطاس، يعني الطاس هذاك الاحمر يشد البرودة ويشد السخانه، كنت درت فيه الحليب parce que غير انا برك اللي نحب نشرب قهوة حليب، كيما وليداتي يحبوا يشربوا لاتاي، والزوج تاعي يحب يشرب قهوة كحلة. هاي ليك لهنا درت انايا قهوة حليب لهنايا، اسقهوينا هذه هي. وقصرنا شوية، ضحكنا، لعبنا مع عبد الجليل، والله غير صدقوني غير دخل بحر وعام عييت معاه. même زينوبه واريج كيف كيف ثانيك دخلوا يعني غطسوا شوية. هذه هي. ولا هنا بنتي الكبيرة هي دائما كتاباتها كاع ما يخطيوهاش، دائما وين تروح دائما كتابها في ال sac تاعها تقرا هذوما الكتابات. هذا معجزه الصباح، بزاف هايل هذا الكتاب. وكاين كتاب واحد اخر ثاني كتحبوا واسمه فن اللامبالاة، ثاني بزاف يعني كتاب بزاف هايل. المهم لهنا انا فرغت لاتاي تاعي وراني نشرب فيه، وهكذايا نتفرج على الدراري كيفاش كانوا يلعبوا، كيفاش يجروا، والله العظيم غير صدقوني غير بردوا قلبهم وعجبهم بزاف الحال. من بعد يعني راح الزوج تاعي بدا يشعل في النار هكذايا، دينا معنا يعني الفحم، ما شعلناش النار دينا الفحم، وزاد دار شوية تاع هكذا شوية تاع المطارق وكامل هكذايا من فما جابهم، وبدينا نوجدوا هكذا العشاء. كيما على بالكم النهار قصير يعني بالخف راح يطيح الليل. بديت لهنا اول حاجة بعد ما شعل لي هذاك الفحم بديت نشوي في الطرشي باش ندير به شلاضه. هاوليك لهنا كيما على بالكم حنا ماناش عائلة كبيرة بزاف، كنت غير انا ووليداتي وبنت خويا زينب، صافي ما كثرناش، ماشي حاجة كبيرة بزاف. بعد ما شوينا هذيك الطرشي بدا هو يشوي هكذايا في هذا في اللحم هكذايا وهذا الدجاج في les brochettes. صدقوني الماكلة تاع برا تجي بزاف بزاف بنينه، surtout كي يكون واحد يعني يشوي لك وانتي تاكلي حاجة واحدة اخرى. وهاي اللي كله هنا بعد ما شوينا هذيك الفلفل قطعت عليها طوماطيش والبصل، شلاضه يعني طوماطيش وبصل وفلفل يعني وطرشي مشوي، درت معاها شوية تاع الملح شوية تاع الزيت. هذه هي. صدقوني فوتنا واحد la journée بزاف بزاف هايلة. صراحة في الاول انا كنت حابة نروح هكذا كاش غابه ولا، mais الزوج تاعي هو اللي اصر علينا باش يجيبنا لهنايا هذه la plage، يعني جاية في شرشال، بلاصة بزاف calme و même يعني فيها sécurité ما تخافوش كامل منها. وهاوليك لهنا العشاء تاعنا راهو واجد، شوفوا الله يبارك. شهيتكم في الجنة ان شاء الله خياتي. هاوليك الزيتون اللي كنت رقدته جبت معايا شوية تاع الزيتون، وهاي لك شلاضه تاعنا. Les brochettes تاعنا تاع الدجاج كيف كيف جاو طريين وجاو بنان ما شاء الله. وهذاك les escalopes كيف كيف يعني كانت décongelés شويناه هو ثاني، زدنا له برك شوية تاع الملح. وهذه هي كما راكم تشوفوا الجو لهنا كان بزاف هايل، يعني كان جو ربيعي، والحالة كانت دافيه، يعني ما كانتش كامل كاينه هذيك البرودة القاصحه. L'essentiel خياتي كان هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. واذا عجبكم ما تنساونيش خياتي ب les j'aime وتخلوا لي تعليقات تاعكم. استناوني الفيديو الجاي ان شاء الله مع تحويسه واحدة اخرى، يا درا وين راح نديكم. ما تروحوش بعيد، دائما بقاو تتبعوا في قناتي يوميات ام اريج. تلاقاو المرة الجاية ان شاء الله، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.